كل هذا الإضاءة تجي داخل هاي النشرة. التخييم مو بس تريق أو تتغدى، التخييم يعني تعيش اللحظة وتستمتع بالجو وتعرف شلون تقضي وقتك صح، يعني ترتب مكانك، تخلي منظر حلو ومريح للعين، وتسوي الأجواء تخليك تستمتع بكل دقيقة. ومع هاي النشرة المكان راح يختلف وياك. وصلتنا من جديد نشرة 20 متر. شوفوا وياي إضاءة مالته. طبعا عنده كان شحن Type C ويشحن من خلال لوحة طاقة شمسية، عنده خطاف، وعنده هذا الجزء على مود تسحب النشرة للداخل. عنده إضاءة كلش عالية، هسه نجربها. عندنا إضاءة أصفر بهالشكل للتخييم، وضعي ناصي، وعندنا أحمر رماش، وعندنا هم النشرة بوضعيات مختلفة. عندنا ثابت، عندنا نبضة، عندنا تشكيلة، وعندنا هم الرماش. وبالنسبة للإضاءة جانبية، عندنا إضاءة أبيض مثل ركيزة، ما شاء الله إضاءة زين، يفيد التخييم للرحلات. ووضعيات مختلفة، عندنا عالي ناصي بهالشكل. كل هذا في واحد. وهسه راح اشوفكم طريقة سحب النشرة بهالشكل. هسه نضيء النشرة، هسه راح نسحبها بشكل بكل سهولة، بطول 20 متر، وسعرها فقط 22,000، وعندنا كميات هواي. للحجز راسلونا واحنا بخدمتكم.